مرحبا حبايب، شلونكم؟ رجعنا لكم بالحلقة الثانية من يلا نحزر، واليوم ويانا بكر غسان. السلام عليكم، شلونكم؟ شلونك؟ والله تمام الحمد عندي لله. سؤال. جواب. What's your problem؟ What's my problem؟ تبين هنا، تبين هنا. هسه اليوم هنا اليوم تبين. اليوم ان شاء الله يعني حرب تصير بيني وبينك. طبعا بكر واحد من الاصوات الراقية ويقدم برامج، واحدة من البرامج اللي تقدمها ب National Geographic اللي هو تحقيقات الكوارث الجويه. طيب، افد شغله صغيرونه. في عام 1987 سقطت طائرة بوينغ 16 في مطار فانكوفر، وهنا حصلت الفاجعة. هذا ما سوف نراه في الحلقة القادمة من تحقيقات الكوارث الجوية. الله عمي، ابداع ابداع. بس يلا اليوم راح نبدي، يلا نحزر. راح تكون عندك صور وعندي صور، ولازم واحد يعرف الصورة اللي عنده شنو. القوانين. القوانين انه تسالني سؤال جوابه راح يكون اي او لا، وايضا القانون الجديد انه ما يصير تسال نفس السؤال اللي انا سالته. زين، سؤال عندي، ذني شنو؟ ذني جوائز الي؟ جوائز لك طبعا راح تكون، وللمتابعين اللي يعلقون راح تكون اكو جوائز من الراعي الرسمي ل beIN Sport بالعراق اللي هو نور شيلان، راح يكون اكو جوائز وخصومات كلش قويه. زين، سؤال ثاني، سؤال ثاني، عوف الخصومات، احنا لازم نستغلها هسه. تعطيني glass لو تعطيني جهاز؟ بكر، انت فوز اليوم، انطيك جهاز، ما يخالف. لا، مو مشكله، احنا ناخذ ال glass من هسه. وين الكاميرا؟ هنا ناخذ ال glass، يبقى الجهاز، الجهاز لكم، انا مسامحك بالجهاز. الله الله، ويلا نحزر. هسه ال category هو ويلي. مال اكل، حلو؟ شوف، اذا سويته من اول مرة وجبت جمجمه مثل ما يقولون، طبعا تحية لعمر وابو عمر اللي يعني هم اللي مسوين هذه التحدي، فاحنا اقتبسناها من عندهم. انا ابدي لو انت تبدي؟ زين. حجر رقم مقص. حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص. انا راح ابدي. زين، وسؤالي الاول: هل هاي الاكلة رئيسية ام هي حلا؟ لا، اي لو لا حجاوبك، ما يصير، حدد سؤال. Okay، اكله رئيسيه؟ من الممكن. Okay. هل هذا حلو؟ لا. لا، okay. زين، الاكلة مالتي اكثر شيء بالغداء؟ من الممكن، بعدين راح تفتهم ليش من الممكن. هاي احتارينا. ايه. Okay. هل اكلتي يدخل بها الخبز؟ خبز؟ يعني معجنات بشكل عام. اي نعم. نعم، okay. احد المكونات الرئيسية باكلتي الجبن؟ لا. راحت هواي خيارات. Okay، هل هذه معجنات؟ لا. عبالي. Okay. كنت افكر في شيء وهسه راح. زين، نقلب على الفتشي الثاني. زين، هل المكون الرئيسي بي لحوم؟ ايه. هل هذه الاكلة عراقية او مشتهره بالعراق؟ فرق. مشتهره بالعراق؟ نعم. نعم، okay، عرفناها. انا شوف، انت يا اما ترمي هسه يا اما انا هذا راح ارميها. زين، ما راح ارمي لان بعدني ما واصل انا فد شيء قريب. Okay. هل هاي الاكلة تعتبر غالية نسبيا؟ لا. مخرج، يعني اذا سويتها فاهنيك. هل هذه، شوف انا حلعب على اعصابك، تنحط بيها صلصه لونها اصفر؟ ممكن. وصلصه لونها جوزي مرات؟ ممكن. يعني ممكن، هي ممكن مرات تكون شي دويره، هي هيجي تنحط، اي، okay. نحن في ورطة. زين، هل هاي الاكلة مكون رئيسي بها البوتيتا؟ مكون رئيسي بها البوتيتا؟ من الممكن، بس مو رئيسي، لا لا لا. Okay. ارمي. ارمي. هل هذه فلافل؟ No. لا. رجع لنقطة الصفر. اي نعم. زين، هل الأكلة اللي عندي خلينا نقول أمريكية؟ لا. دام انت قال امريكية وقلت له اصفر قبل، هو جوزي قبل، قال لي من الممكن. هل هذه hot dog؟ No. مو sausage؟ No. مخرج شو مسوي لنا؟ ما ادري ايش جايب لنا. بس شنو اللي جايب؟ ما ادري ايش جايب لنا. زين. اي. احنا اتفقنا انه مو حلا. لا. احنا قلنا مو امريكيه، بها لحوم. هل تعتبر من المشاوي؟ من الممكن. يعني تنشوي؟ نعم من الممكن. شوف هي بيها twist، فمن الممكن. انا ساعدتك ترى. ها. معد ايش جايب لنا؟ من الممكن. زين شوف هنا ركز لي هنا. قلت لي تنشهر بالعراق. نعم. مش او مشهورة بالعراق، العراقيين ياكلوها هواية. نعم. زين هل هي يعني هنا انا خليني احصر، اذا حصرت تكون صعبة. مرق؟ هو مرق؟ لا. يعني مو مرقه؟ لا. okay. اوه ممكن. اي okay. شفت شلون؟ موضوع اسهل من هيك. okay عرفتها. زين. بس اكو بقايه هنا. طيب. هاي ويا شو اسمه هي قاعدة تساعدني تجي جنبك. اكلتي شرقية؟ نعم. شرقية بحته، مو بس شرقية. okay. وانا احبها الاكلة هذه. ما انت ما راح تعرف انا شو احبها، لانه انا يعني ما شاء الله احب هواي شغلات. المهم هل اكلتي برجر؟ انت تعرف شو المشكلة؟ المشكلة انه انا يلا ناكل. مشكلة انا يلا ناكل. يا 1-0. نشيل اول. شلون راحت من بالي؟ ابد ولا ببالي الشاورما. شوف قلت لك هي شوف ممكن تنشوي رسمي، يعني مو ممكن هي ما تعتبر شواء. تعتبر شواء؟ لا صح. يعني ممكن. اخ تخيلوا يعني جولة الاكل خسرت بيها. لا مو انت جايب واحد ياكل، بس هسه مسوي ريجيم الحمد لله والشكر، ف يعني جايك جوعان. okay. هاي مصيبة. زين انا حبيت المعد. شوف هو مرد. اوه اوه category سيارات. category جولة سيارات. والسؤال هسه يمك. يمي السؤال. هل سيارتي ما يصير تكرر السؤال؟ هل سيارتي عالية عائلية؟ اي نعم. نعم عرفناها. نعزل. okay. سيارتي امريكية الصنع؟ لا. دام قال سيارتي امريكية الصنع فاذا هذا احتمال 80% امريكية الصنع، حتى ما يخليني اسئلة امريكية الصنع، فاحنا نذب. هل هذه تاهو؟ اسرع جولة بالتاريخ. ادري body language. بالمناسبة عنده دبلوم مال شهادة علم النفس، ف انا بالحضيض. لا شوفوا يعني هو بديهيات الموضوع، بديهيات. يلا بديهيات. شوف هو جاي لي امريكي فانا لابس لك هنا. يلا يا الله. ناسا. كنت اشتغل بناسا قبل، طردوني. كنت اجيب لي لفات فلافل، فهم شموا ريحه العنبه قالوا هاي شنو؟ what's your problem؟ يا رب خلينا نشوف ال category يمك. اوه يا الله. العاب. اجى ملعبي. باعوا شوفوا هذه جمجمه راح تصممون عليها. ليش؟ لانه راح اجيبها. هو يسال سؤال انا حجاوبه. تفضل اسال سؤالك. يعني انا جولة الاكل ما دبرتها، تردوني بالالعاب اللي مو يمها؟ جرب. سؤال يمي. زين هل هاي اللعبة قتالية؟ من الممكن. قتالية حد شلون يعني قتالية؟ انت قضيت عليه من الممكن. لا مو هي تيجي بيها قتال. اي بالضبط. يعني محتواها بس قتال؟ لا. محتواها فقط قتال؟ لا حتى ريحك. لا يعني Street Fighter وسوالف. لا شوف شلت من عندك Street Fighter، Mortal Kombat، Tekken. okay. حتى ريحك. okay يلا. هل هذه اللعبة بيها سلاسل كثيرة؟ يعني 2026 2024 2025 بيها سلاسل. بيها. اذا استبعدنا امور كثيرة. زين. هل هاي اللعبة اونلاين؟ بيها اونلاين. بيها اونلاين. بيها اونلاين، ماكو لعبه ما بيها اونلاين. ما سؤالك غريب، الان الالعاب كلها اونلاين. لا، قصدي اونلاين يعني انت بس اونلاين. لا، انت يعني مثلا اونلاين ويا الاصدقاء، مو تقدر، كل الالعاب بيها اونلاين حاليا. يعني انا سؤالي كانه ما إيه، يعني سألت. مثلا عندك Call of Duty بيها اونلاين، عندك مثلا فيفا بيها اونلاين، عندك GTA بيها اونلاين، عندك Overwatch بيها اونلاين، فعندك هوايه. مو المشكلة ما افتهم بالالعاب، فيعني okay، يلا. okay، هسه انت قلت لي بيها سلاسل كثيره، ما حاسالك على الشركه، المستحيل تعرف الشركه. فحاسالك سؤال، انت قلت لي مالتك بيها قتال. اي نعم. قلت لك لا، فانا حاسالك هل مالتي لعبه هذه هنا بيها رشاشات؟ مسدسات. مسدسات ورشاشات؟ مسدسات لا. ولا رشاشات ولا اي اسلحه؟ لا. زين. okay. مشكلة جديات ما اعرف شو اسال، انه بعيد عن الموضوع. زين، هل اللعبة مالتي بها نظام شلون تسال يعني من جماعة ال zone والهالاشياء؟ ها، ال battle royale لا. يعني okay. هل اللعبة مالتي ممكن راعينا يكون موجود هنا؟ راعينا ممكن موجود هنا، ممكن موجود هنا، من الممكن. يعني لعبه رياضيه. لعبه رياضيه، نعم. نعم. يلا دورك. زين. استفزك. اي، ما هو منطقيا هو قال لي انه اللعبة ما بيها رشاشات، فيعني خلاص هاي راح خلصنا الالعاب. لعبتي عالم مفتوح؟ لعبتك عالم مفتوح، وهواي العاب عندك عالم مفتوح. يعني حصلت، مو حتى شوفوا ننطي النقطة لو نسال سؤال ثاني، يعني احنا عرفنا شنو هاي اللعبة، تمام؟ اللعبة بيها يعني شغله هيك يلعبون بيها يركضون 12 لاعب، ممكن من 12 من 11 من 11 من، يعني بيها برشلونة ريال مدريد. هل لعبتي؟ شوف انا ما راح اقول لك شنو الاثنين، هن اكو PES واكو فيفا. هاي فيفا، بس حنعطيك مجال الك، حنعطيك مجال الك. هاي فيفا، ها هذه سديناها فيفا. دا تشوفون ايش دا يصير بيا؟ هل لعبتي انت القوي بيها؟ انا اعطيتك اي سؤال، انا ما اريد اجاوب. انا مو قوي بيها لا. okay دورك، انت قربت ترى. ايه، انا لازم اشمر صح؟ ايه. المشكلة اخر سؤال لك ترى ساعدك. عالم المفتوح جديات. كل الدنيا تعرفها لعبتك، انت مستحيل ما لعبها بحياتك، مستحيل، ما مستحيل ما قد مرت عليك. هنا بالعراق يسموها اسم ثاني، هي لها اسم. مع GTA. صح. زين يلا واحد كل بس لا، اثنين هو. ثلاثة انا جبتها. اثنين. على هاي. ها اي اي. 2-1. 2-1. نقطتين نقطة اعرف، بس اقول هاي انتم اخذتوا نقطتين بيها هاي. اي انا جايب يلا على مود حمودي، على مود نطول الحلقة. عرفني انا جاي بس اخسر والله العظيم، هاي مو حاله. لا هو اللي مسوي البرنامج. الحلقة قبل منو فاز؟ النمير فاز. لا والله تعادلنا. تعادلنا لانه انا ما اشوف، انا ما اشوف مالتك، انا ما اشوف لهناك اكل. اي لانه انا من شو اسمه، شو نجيب لك بعد؟ مطعم اربيل. اوه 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 هاي شلون شغله هاي؟ اوه هاي شلون شغله هاي؟ هاي اذا ما عرفتها البرنامج ينتهي من الاخير. سؤال يمك لو يمي. تو غششك المخرج طبعا، اتوقع ما ادري يمك. مو قلت لك ما تفائل بلون الاصفر؟ شوف لون الاصفر يعني نتفائل به احنا. okay المرة الجاية نعطيك برتقالي. زين دورك. سؤال يمك لو يمي؟ يمك. يمي. هل اكلتي امريكية؟ نعم. تفضل. هل اكلتي شرقية؟ لا. هل اكلتي، انت قوي بالاكلات، اذا اشمر لك مثلا المكان اللي هي مشتهره به ممكن تعرفه؟ هاي. للمعلومة انت الاصل مالتها؟ لا مو الاصل، يعني المكان المشتهره به. انا حقول لك دولة قول لي لا. نيويورك. موجودة بنيويورك بهواي. لا هو موجودة بكل الدول. مو انا اعرف، بس انت اول شيء كتعديل كالسؤال الاول، الاصل الاكلة على سبيل المثال التبوله. اصلها لبناني، صح؟ اصلها لبناني. أي. بس انت دا تسال على الاصل مال هاي الاكلة مالتك؟ الاصل امريكي؟ لا، الاصل. اصل لا، مو اصل أمريكي. اصل مو امريكي، فنرجع نعيد السؤال الثاني. okay، خلاص هاي سأل. انزين، الاكلة مالتي حلو؟ لا. شرقية. okay. ينحط بيها صمون او هي تنحط شغلات بداخلها صمون؟ حدد سؤالك، يعني هل هي ساندويتشات؟ اي، هل هي ساندويتش؟ لا. هذه هنا الصورة هذه. لا. مو ساندويتش؟ لا. لا، okay. زين، هل الاكلة اللي عندي مكونها الرئيسي لحوم؟ لا. لحوم كل انواعها؟ دجاج ولحم. أي نعم. والسوالف والامور. نعم. okay. اذا انت قلت لي مشتهره مو بامريكا، مشتهره بدولة معينة وخصصت يعني دولة. نعم. هل اكلتي عربية؟ لا. اوه، وانا هم سالت يعني وانا قلت لك اكلتي غير ايه، okay. زين، هل اكلتي دجاج؟ نعم. تمام. احسك تتغشش. هل قلت لي اكلتي مو عربية وما مشتهره بامريكا؟ شوف، يعني حلعب على المعد، يعني هو جاب هذا، فهنا ممكن يجيب. هل هذا steak؟ no. أوه. هل هذا كنتاكي؟ نعم، اوه صحيح، بيتزا، شلون ما عرفتها؟ مو انا قلت لك من امريكا، okay هي مشتهره بامريكا بس الاصل مالتها لا، هي ايطالية. يا اخي عشقي البيتزا، اخ. اثنين كل two. لا، اثنين كل، انا منطي نقطه. ما لا، انا اشتغل، انا شو اسمه. كل نقطة طرح. نقطة طرع ما علي. منطي نقطه. ونذكركم طبعا الراعي الرسمي مالتنا من هو؟ نور شيلان، اللي هو الوكيل الرسمي بالعراق لبي ان سبورت، اشتراكات واجهزة وكل شيء، وراح تكون اكو هدايا للمتابعين، فكتبوا بالتعليقات ايش قد ما تقدرون، راح نختار متابعين واهل التعليقات على مود نسوي لهم عم خصومات. نقول ما مضبطيكم. بعد. شوفني مالته، شوفني واللي عنده اشوف اني متحمس. اقلبها هيك. لا بالعكس، شفت هاي ترى مساعدة. شنو ال category؟ اجهزه. اجهزه. او اجهزة الكترونيات. الكترونيات. سؤال يمك. السؤال يمي. اي، ما اتوقع حتجيبها. مشكلة هاي الكترونيات. صعب. أسأل. صعب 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 صعب. هل هذا الشيء احد تجميعات ال PC؟ يعني ايه. لا. شوف سؤاله، شوف السؤال راح اسال اياه. احنا الان باستوديو، هل هذا الشيء موجود الان في الاستوديو؟ لا تباع يمنا يسرى، احتمال قدامك قاعد تحكي بيه. لا. لا؟ لا. ما موجود بالاستوديو؟ لا. اذا استبعدنا الضوايات، الكاميرا، المايكات، cable، okay. flash memory. زين. كلها استبعدناها. ايه. ايه. زين. okay. احد اجهزة التصوير؟ لا. هل هذا تستخدمه كل يوم انت؟ لا. لا؟ لا. عمرك مستخدمة؟ ايه. okay، ساعدني، طاني سؤالين، okay. هاي سؤالين. إيه، بعد شو تريد؟ okay. ايه زين، انا سالتك معدات تصوير، يعني اي شيء بالتصوير. اي، لا. اي، اي شيء بالتصوير. زين، هل هذا يستخدم لشخص واحد؟ لا. يعني هو لا. الكل يستخدمه. اي، هذا ما تستخدمه يوميا، بس لكن استخدمته يوم من الايام يعني. اي نعم. استفاديت من عنده ممكن. وخلي اكون صريح وياك، يمكن اخر مرة استخدمته قبل شهرين. بعد شي يريد؟ أعرف. هي الكترونيات بحر. فاحنا خلينا نصغر البحر نسويه بحيره. هل يستخدم بطاريات ام كهرباء؟ او لا، هو اجابه له لا، يستخدم بطاريات؟ نعم. بطاريات. نعم. اتوقع عرفنا. تفضل. زين، معد الكترونيات، يعني اجهزة المطبخ مو لا. الكترونيات. معده تساعده، لا، معد okay. كهربائيات، كهربائيات. كهربائيات مو الكترونيات. الكترونيات كهربائيات نفس الشيء. لا، مو هسه، لا، هسه بس التوضيح، هسه الخلاط مال البيت مو تشمل كل شيء. يشمل كل حاجة تيجي من okay. ريحه هل هذا الحبايب. يكون الشيء بالمطبخ؟ لا. هل هذا الشيء مرتبط بشيء ثاني؟ يعني هل هذا الشيء يجي وياه، لازم يجي وياه شيء ثاني هذا؟ مو بالضروره. يعني هذا يعني ما تقدر تستخدمه الا ويا شيء ثاني، هذا قصدي يعني. ما مرتبط بشيء ثاني؟ لا، ما مرتبط بشيء. يعني استبعدنا الريموت مال التلفزيون، flash memory واي شغلات. زين، هل هذا بشاشة؟ لا. يستخدموها للشركات؟ بعض الشركات اي، اكو شركات ما تستخدمها، بس اقول لك اي. okay، اتوقع عرفنا، بس هذاك ما يحتاج بطاريه، ذاك يحتاج كهرباء. Okay. زين، انت بطارية قصدك ذني الصغار، مو بطارية ليثيوم، صح؟ بطاريات ال triple A. ها، okay، السؤال اللي ورا نسال البطاريه، اي. زين، اي. هل هذا الشيء يشتغل بدون كهرباء؟ الكترونيات شلون تشتغل بدون كهرباء؟ سؤالك فلا. نفس السؤال مال battery بس. لا، battery حتى لو يعتبر كهرباء، اي شيء يولد طاقة كهرباء. لا، فيش يعني كهرباء، سلك كهرباء. سؤالك هسه ممكن. شنو؟ يشتغل بدون كهرباء؟ ايه. لا. يعني انت نفس سؤالك اللي هو انه ممكن شغله مثلا ريموت احط بيه battery، هذا ما يحتاج كهرباء. لا، لازم كهرباء، لازم فيش. Okay. هل هذا data show؟ آلة عرض data show؟ لا. لا، حنقوم نعدل شكو شغله بالشركة، شكو شغله بالشركة يستخدموها المدراء. ودي اقول كلام للمدير بس ما أريد. تحية لك مديرنا. اي. لا، هو احد اجزاء ال PC، لا بالمطبخ، لا يحتاج كهرباء. يحتاج. يحتاج كهرباء؟ يحتاج كهرباء، قلت لك مستحيل يشتغل بدون كهرباء. يحتاج كهرباء. هذه الجولة يعني هي. هل هذا الشيء يغير شغلته، يغير الجو؟ لا. بمعنى لا. إضاءة، رياح، حرارة، سخونة، يغير الجو، درجة حرارة أو إضاءة. لا، مو split. لا، مو قصة ولا split. بنكة. بنكة، ضوء، لا. إنارة، إذا شغلته يغير. ها، قصدك إنه ينطي حرارة؟ لا، فهمتك. لا. مو ينطي حرارة، يغير الجو، يعني من ناحية برودة وسخونة أو إضاءة وظلمة وهالسوالف. لا. Okay، فهمت سؤالك. لا، ما راح تجيبه، صعبة اليمك، شغلة صعبة كلش. يعني معد، يعني وينك، شكرا لك، بس اتمنى انه هذه يعني ايش هيك معي؟ زين، دقيقة، هل هذا الشيء قلنا بالشركات data show؟ قال لي لا، قال لي يستخدم بطاريات اللي تستخدم بها ليثيوم لو triple A؟ ليثيوم. بطاريات ليثيوم، ممكن تليفون، بس لا، تليفون قبل شهر يستخدمه لا. اي. ايه، بس التليفون بطاريته ليثيوم. إيه، ليثيوم، اي. Okay. بس انت قلت لي قبل شهرين استخدمته، فما تليفونك بيدك 24 ساعة. ليثيوم قبل شهرين واستفاد من عنده، وموجود وهذا ما بالشركات. موجود بالمطبخ. شنو؟ هذا الشيء يعتبر ثابت لو بصورة متحركة دائما؟ يعني قد أنت تحتاج، يعني ممكن تشيله وياك وتروح أو حسب. ممكن، من الممكن يعني حتى أكون صح لو لا معد مو تجي من الممكن، ممكن يعني يحتاج بغير مكان يشيله، صح؟ لا، هو لا، المساعدات، بالعادة مساعدتهم. كاستخدامه. نعطيه الاكثر. الاكثر لا. استخدام لا. مالته على سبيل ثابت. المثال انطيك مثلا الريسيفر. بس لا تروح يم جماعتك ما عندهم ريسيفر لا لا تاخذه بس وياك. هو ثابت. هو إيه، يمك. ثابت. ثابت. بطارية ليثيوم ويستخدم بالشركات، وانت استخدمته قبل شهرين واستفاديت من عنده. هي شنو الشغلة اليوم؟ معد ايش حاط لنا هنا؟ دمرنا المعد. بالشركات بطارية ليثيوم. هل هذا ما اعرف اسمه، ما اعرف اسمه، ما اعرف اسمه. اوصف لي اياه واقول لك. هل لا، هذا لا. CP اللي لما تطفى الكهرباء يستخدموه؟ UPS؟ UPS. لا، مو UPS. لا. اتوقع قربت انا، يعني اتوقع مو اي. زين، هل مكانه المتعارف عليه؟ okay، عرفت هذا شنو. ارمي لانه حرمي لانه ما تطبق. لا بعد زين. لا مو بعد، يتطبق وبطارية ليثيوم ويستخدموه بالشركات وينحط بالكهرباء حتى تشحن بطارية الليثيوم. هل اللي عندي ريسيفر؟ لا. هل عندي لابتوب؟ اذا اعزائي المشاهدين، خلينا نختم. احنا اكو بعد معدله ولا؟ قلت لكم اللون الاصفر هو هذا، نحط هذه هنا. طابعه. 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 اي طابعه. okay، لا fair. اذا سيداتي سادتي اعزائي المشاهدين، احنا هو بداها البداية، احنا نختمها ختامية، فزنا عليه طبعا. يعني ليش ما نفوز؟ what's your problem حبيبي؟ طبعا نفوز. ونذكركم دائما وابدا، اول شيء رمضان كريم علينا وعليكم بالطاعات والغفران ان شاء الله تعالى. ال sponsor مالتنا يمك الموضوع. نور شيلان اللي هو الوكيل الرسمي لقنوات واجهزة واشتراكات بي ان سبورت بالعراق. لا تنسون بالتعليقات راح نختار فائزين على مود ياخذون خصومات. بكر غسان، شكرا جزيلا لك الكبير والمعرف. حبيبي حبيبي قلبي انت، شكرا فدوى جزيلا قلبك، لك. فدوى قلبك، شكرا شكرا لك. لاستوديوهات، شكرا لاستوديوهات كوفا اللي خلت هذا الحلم حقيقه. واذا انتم همينه تردون اي شيء بخصوص الاستوديوهات موجود الحساب مالتهم. شكرا جزيلا، شكرا بكر الغالي. شكرا لكم وشكرا لمشاهدتكم اللي وصل لهنا. like، comment، share. باو باو. معد عد سوي zoom عليه، تمام؟ يعني انت تتفرج وتتونس وكل، يعني انت تشوفونه ما تشوفون، ولا تحط like، اللي تتفرج بس يجي الله وتقلب. يا اخي حط like، comment، share share share، لا share. شكرا جزيلا حبايبي، ويلا نحزر ومع السلامة. مع السلامة.